كما كتشوفوا اخوتي القريعه اللي موالفه كتكون عامرة، ها هي خاوية دابا. دابا نقول لكم علاش. نايض واحد المشكل كبير هنايا، وعندي الناس اللي باغيين يهبطوا الكليبات ديالهم من سوق القريعه. واش la famille، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اول حاجة قبل ما تدخلوا تفرجوا في الفيديو، كما تشوف في الاول ديال الفيديو، اليوم شابكه في سوق القريعه. نعاود لكم ال plan علاش طاري هذا الشيء كامل. هذا شي وحدين اخوتي كيهبطوا لسوق القريعه هنايا، كيهبطوا واحد البيتبول وكيبداو يتكومباو مع الناس اللي كيكونوا جايبين les staffs وكلاب ديالهم هنايا، وكيصوروا هذا ال plan هذا وكيلوحوه. ناضوا الجمعيات واللعيبات على قبل هذا ال plan هذا، والله يهديهم هاد خوتنا هادو اللي كيكومبيو هاد الكلاب، حيت هاد الحاجة ما خصهاش دار. المهم مشى خوتي ما ديوش عليا والبرد. جاو دابا اللي لقاو عنده شي كلب ما عندوش carnet de vaccin ديالو كيديوه ليه، ما عندوش شي ورقة بانه كتثبت بانه ديالك كيديوه لك. يعني الدراري اللي من هنا لقدام اللي باغي يهبط شي كلب لسوق القريعه، ضروري يا اما يكون عنده carnet de vaccin ولا شي ورقة كدل بان ديك الكلب راه ديالك، ولا راه عيرزيوك فيه. راه داو شي ست الكلاب قدامي داوهم ديال ماليهم، وبنادم ما عندهم ما يدير. واخا كيمشي واحد مشى جاب carnet de vaccin وجا قال ليه الكلب راه مشى ما عندي ما ندير لك. يعني الدراري حديو راسكم مزيان. ودابا تولعوا ليا داكشي اللي لقيتو راه صورتو لكم، بقيت كنقوب من هنا ونقلب على حوايج اللي مزيانه باش نقدر نصور لكم. ما تنساوش تفرقوا لي هذا الفيديو حتى هو ب les likes وب les commentaires، وبغيتكم تبارطاجيو اخوتي. علاش؟ حيت هذا ال plan هذا كيهم كلشي، خص كلشي انه يستافد من هذا ال plan، وانه يعرف بان هذا الشيء هذا اللي كيدار راه ما مزيانش، ديال انك تشد كلب وتكومبي راه حشومه وعيب، وهذا الشيء راه ما يبغيه لا ربي لا عبدو. داكشي علاش اخوتي بارطاجيو لي هذا الفيديو باش يشوف بنادم ال plan اللي وصلت ليه القريعه بسبب بنادم اللي ما عنده ما يدار في حياته. كما كتشوفوا اخوتي اللهم بارك، بولدوغ حقيقي اخوتي كما كتشوفوا تبارك الله، بولدوغ واقف اللهم بارك. كمل دابا عوين اللهم بارك. شوفوا اللهم بارك، نقرب لكم شوية تشوفوا مزيان تبارك الله. شحال طالب فيه؟ 3000 درهم. كيقول فيه 3000 درهم، واللهم بارك لي زوين الدراري، بولدوغ حقيقي بمعنى الكلمة. ربي في الدار les besoins في الطواليت ما كاينش في الزنقة. راه bien dressé les besoins ديالو كيديروا في الطواليت اخوتي، ماشي فين ما جاي يديرهم اخوتي، وراه مدريسي مزيان. عطيني النمرة ديالك 06 87 18 30 42. كاين cane corso وكاينين المالين، واش كيشلك لا. يعني ما كاينش غير البولدوغ، كاينين كليبات اخرين ان شاء الله نمشيو عندهم نصورهم لكم هاد الاخوان، ولكن دابا نبازيو على هاد الكليب اللهم بارك. كما كتشوفوا اللي بغى مع العري يتواصل مع الدري ويكون خير ان شاء الله. اللهم بارك اخوتي، كما كتشوفوا معنا هاد الشاوشاو هذا دكير ياك؟ دكير اخويا. معنا دكير ديال الشاوشاو اللهم بارك. كما كتشوفوا تبارك الله اللوين ديالو زوين اللهم بارك. شحال طال فيه؟ 2000 درهم. طال فيه 2000 درهم. l'âge ديالو؟ عام. l'âge ديالو عنده عام اخوتي، طال فيه 2000 درهم اخوتي اللهم بارك. كما كتشوفوا الكليب زوين تبارك الله. غير دابا ما ديوش على الزغب ديالو حيت مع الشا، داكشي علاش اخوتي هذا الكلاب كيديروا لكم كرفسين اليوم. عطيني النمرة ديالك 06 64 84 76 35. ها هي النمرة اخوتي، اللي بغى هاد الشاوشاو مع العري يتواصل مع السيد ويكون خير ان شاء الله. carnet vaccin بكلشي، carnet vaccin ديالو بكلشي. وكما كتشوفوا اخوتي اللهم بارك، معنا دابا هاد بيكينو ذكر ولا انتيو؟ انتيو ديال بيكينو اخوتي اللهم بارك. كما كتشوفوا كليبه ارشيف تبارك الله. ما ديوش عليها بحال هكا، راه غير صافي على هادشي. كما كتشوفوا راه كاين الشيوا دابا اخوتي. شحال عندها؟ عندها عام ونص اخوتي اللهم بارك. شحال طال فيها؟ طال فيها 1000 درهم اخوتي. عطيني النمرة ديالك 06 68 79 55 60. هاي النمرة اخوتي، اللي بغى هادي تيوا هادي ديال البيكين واخوتي ما عليه غير يتواصل مع السيد ويكون خير ان شاء الله. ودابا معنا الدالماسيان اخوتي اللهم بارك. كما كتشوفوا ها هي كاينه هاد الكليبه هادي تبارك الله اخوتي، هاد الكيار هذا تبارك الله. شحال عندهم؟ عندهم شهرين بالحساب. عندهم شهرين اخوتي بالحساب. ها هما كما كتشوفوهم. اليوم هو نهار واحد. اليوم هو نهار واحد. شحال طال فيهم؟ النتوه كنقول فيها 350، الذكر كنقول فيه 400. النتوه 350 والذكر ب 400 اخوتي كما سمعتوها هو الاثمنه ديالهم. عطيني النمرة ديالك. 06 06 90 90 97 97 01 01 66. 66. هاي النمرة اخوتي. كاين اخرى مع حامله، وكاينين عاوتاني كاينين نتوه اخرى باقا حامله، يعني لما هي نفس هاد la race. راه نفس la race اخوتي، يعني لما لقيتو هادو تباعو راه مازال كاينين كليبات اخرين جايين في الطريق ان شاء الله. لك تباعوا.